لا إله إلا الله. الفرق بين صلاة الليل والتهجد لا فرق بين صلاة الليل وبين التهجد. مواضع الخلاف بالنسبة للعدد، هل العدد في صلاة القيام والتراويح في رمضان أنه يقاس عليه قيام الليل في سائر الليالي من جهة العدد فيصلي 11 ركعة أم لا؟ نقول في حديث عائشة عليه رضوان الله تعالى النبي عليه الصلاة والسلام لا يزيد في صلاة الليل عن 11 ركعة. بصلاة التراويح، صلاة التراويح جاءت السنة ببيان عددها من حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. هذا فعله صلى الله عليه وسلم. وقد سئل عن صلاة الليل كما في حديث ابن عمر فقال صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خشيت الصبح فأوتر بواحدة، فدل هذا على أن الاقتصار على 11 ركعة إنما هو سنة، وما زاد فهو جائز لقوله مثنى مثنى فإذا خشيت الصبح فأوتر بواحدة. وإلا لو صلى الإنسان خلف من يصلي 23 أو 21 ركعة فالأمر في هذا واسع، لا سيما وأن من يرى 23 يستند إلى أثر عن عمر رضي الله عنه وأنه أقام أبي يصلي بالناس 23 ركعة، لكن هذا لا يصح. صحيح أن عمر أقام أبي وتميم الداري يصليان بالناس على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم 11 ركعة، وما جاء من زيادة فالأمر في هذا واسع جائز لا حرج فيه إن شاء الله تعالى. فأن تنظر إلى الأمر غير صحيح، نسبة الخبر إلى عمر غير صحيح، والصحيح كما في موطأ الإمام مالك أن عمر الخطاب لما أحيا سنة صلاة الجماعة في التراويح أمر أبي بن كعب من قراء الصحابة يرحمك الله، أمر أن يصلي بالناس 11 ركعة.